على بالي راكم حايرين كامل واش ديروا ال goûter للاطفال. راني جبت لكم اليوم les gaufres اللي راح تشريهم 40 الف برا، بحبه بيض راح ديري 8 حبات، والشيكولا صنع منزلي 100%. في الفيديوهات اخرى راح ندير لكم كيف نصنعوها. هنايا les gaufres هادو جاو بنه عالمية. ديرونا abonner، j'aime، commentaire. نبداو. عندنا حبه بيض، زوج مغارف سكر، la vanille، خلطيهم كامل مع بعض بال fouet، وزيدي كاس وربع تاع حليب وربع كاس تاع زيت، خلطيهم كامل مع بعض. نص كاس نشا وكاس ونص تاع la farine تكون مغربله، خلطيهم كامل مع بعض، وديري ملعقة كبيرة تاع خميره الحلويات، ومن بعد ميكسيهم كامل في ال mixeur وحطيهم في ال panineuse تاعك ولا les gaufriers تاعكم. وهنايا راكي وجدتي les gaufres مقرمشين والشوكولا عالمية بنه، يا سلام. فرحونا ب abonner، j'aime. وقاعدة ثاني كي حديري لنا ديريه comme projet، تقسميها وتقطعيها des carreaux صغار وديريها في bol هكا تكون jetable، وديريها بالشوكولا ونعميها وتشخشخيها بالشوكولا.